عسلامة. نوفل، ايش نقول لك فاصل؟ حاسس فما حكاية. نوفل. واللي كنت انت في لاباس على نوفل. في بالك انا وقت اللي كنت لاباس؟ في المانيا جاب بنيه لها تميم فيك في رمضان، اش عامل فيك رمضان؟ قال وحشني. مشى السيد هذاك كملت الطريق هكا عاون. قلت له خويا عمل لك ça va على رمضان، اش عامل فيك رمضان؟ قال لي رمضان. قلت له رمضان، نسال فيك على رمضان. قال لي باش كي نمشي لل marché نلقى كعبتين وكعبه كالزوير يشدوا ديارهم يا خويا. عليه قال لي يجي ب sachet يا خويا، نحب عبدي عبي قفين، ما عندكش فلوس علاش ماشي ال marché يا خويا، ما تجيش تقلقني. قال لي كعبتين ناس لاباس علينا نعرفوا بعضنا، جاي تتلهمك في 50 جرام لحم وكبر مشي لداركم. يرحم والديك. قلت له وهكاك ونلقى واحد زوالي مسكين قاعد تحت شجرة هكا في الشمس في القويل. قلت له على عينك يا حاج. نعم. قلت له على عينك، شنو احوالك؟ اش عامل فيك رمضان؟ قال لي رمضان. قال لي رمضان شنو عسيان؟ العام 12 شهر صايم، العام 12 شهر جيعان، وشنو يجي يقلق؟ العام 12 شهر عب ونعديه مرض واسكت لنجيك ونعديه مرض. رمضان قال لي عندي انا نعديه، شوف بعينك وموت بقلبك. ورمضان عندي انا نعديه، شوف بعينك وما تشريش. رمضان نعديه دموع. ايه خلي رمضان وز روحه ومشى. قلت له يا حاج يا حاج، وسكت ومشى. خلطت عليه شيء يا حاج يا حاج، ما حبش يرجع لي. انا كيك وجاني واحد قال لي يا سيد يجي يا بابا تسأل في الناس الكل وانا ليه؟ قلت له برا خيدي يا اخي، ما بعثين لك لي انا كل ما جيت تبعني. قال لي اسمعني عاود اسالني، اسالني عندي لا جوبره ونعرف نجاوب واعطيني برشا احتمالات. قلت له باهي تو نسالك قدر الرب، اش عامل فيك رمضان؟ قال لي رمضان يقتل. قال لي عنده صفة ماشية وراجعه يميمتي، خلي كي يقحر لي نذوب على بلاصتي يا ودي. قلت له الله ياكك نحكي على شهر رمضان. قال لي تحكي على شهر رمضان، في بالي تحكي على رمضان العساس. اي قلت له اش عامل معاك رمضان؟ قال لي bon صوم، اما قتلني العطش عطشان. بعد قلت له باهي بر نمشي خلط منظرك قدامي. قال لي اسمعني اسمعني يا سيدي ومش عداه هذه فانا قناة ماذا بيا عديني مع فواز.